سمعنا نشاء بالفصحى القدير الاستاذ احمد شعبان عوده مره اخرى الى العاميه، وشاعرنا الجميل الاستاذ متولي كباسي. تفضل يا استاذ متولي. انا عايز اقول حاجه، احمد شعبان مش شاعر فصحى بس، ده شاعر وفيلسوف، دي حقيقه فعلا. القصيده بتاعت حضرتك بسم الله ما شاء الله في مفردات خاصة بيك يا ابني، ربنا يبارك لك ويزيدك جمال وإبداع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدى ربيع العمر، عدى ربيع العمر، قصر الزمن دوار، ريح الخريف بتهل على شجر لبنان، تقصد عيدان وهجين في دوامات بتدور، تطفي شعاع النور، تكتب زهور وتمر، عدى ربيع العمر. سنين عمري بتتسلسل وشمس الحياة غابت، شراع قديم على مركب وتبدل في حبال دابت، سنين دبلت قصاد عيني شايفها جوه في مرايتي، صرخ قلبي بعلو الصوت، صرخ صرخة تهد بيوت، فوشوشه بصوت خافت يزيد الشرخ بمرايتي، أشوف شكلي وملامحي في كل الصور شابت، ده كاس داير علينا يمر، عدى ربيع العمر. سنين تفوت تمر سنين، ربيع موقود وصيف خايف، خريف غضبان شتا ساير، زمن قاسي زمن قاسي، ايديه ترشرش على جبيني رزاز تجاعيد، يحط بتوش تفاصيل خطوطه تزيد، وابص جوه في مرايتي في قلبي تعلى دقاته ونبضه يزيد، مع كل تمهيد الحياه كان بينبض الف كان يفتش عن ملامحي جوه البوم الحياه، الملامح هي هي والعيون زي ما هي، صوره عايشه فيها روح والزمن بينا يمر، عدى ربيع العمر. مرت سنين عمري ولسه فيا بواقي حياه، ما بين الفجر والعتمه حاجات تاهت كتير مني، ضبابي ضبابي مالي للهادي في عتمه جوه منها النور، وصوت وصوت من العتمه بينادي، وانا بين الرعايا بدور، في دنيا في دنيا جوه منها بيوم، وفيها شايفني وتهني امل طاير وله جناحات، سابح مع الحلم بجني وبعزف الالحان بأهات، وسجل وسجل بالقلم عمري على قدار الزمن حكايات، زمن غدار وحاله يهم، زمن جارح ما عادش يسر، عدى ربيع العمر، عدى